يسلموا. الله يسلمك. صحة وهنا. حتى لو أنتم تأخرتوا نحن تشرفنا بجيتكم. تفضلوا لهون. نحن آسفين، بتعرف نهال بتحكي كتير، أصلاً نسينا الساعة لو ما ذكرنا مراد. مادموزيل. تفضل. صحة وهنا. على قلبك. صحة وهنا. يسلموا، نحن بنسكب لحالنا. تأمري يا خانم. بدك كمان؟ لا شكرا بكفي. يلا روحي هلأ بالحقك. نهال، يا ريت فينا نحل هالمشكلة بأقصى سرعة. أنا بعرف إني غيرت حياتكم من لما إجيت. أنا عم حاول خليكن تحبوني وأنا كمان بحبكم، بس بجوز تصرفت غلط. أنا آسفة. العفو، أنا نقيت مثل الصغار. بعتذر منك. لا بلا هالحكي، لأنك أنتي ما حكيتي شي. أنا لو كنت محلك كنت عصبت وجن جنوني كمان. ست ما صار لها يومين جاية على البيت، عم بتدور بأغراضي الخاصة وعم بتغير بالغرف، عم تقلب البيت بدون حتى ما تسألني. حتى أنا صارت معي نفس القصة تقريباً. رجعت على البيت لقيت ماما عاملة فيني مثل ما عملت فيكي تمام، نفس المقلب يعني. حتى الخدامة لابسة الجاكيت اللي بحبه. قلت لها بدك تعطيهم اسأليني، ما قدرت حتى الا رجعي لي الجاكيت. ضليت زعلانة وعم ابكي كذا يوم. أنا تذكرت هذا الشيء بعد ما زعلتك، يعني تأخرت شوي. مرة تانية آسفة. أنا ما عم حاول آخذ مكان أمك نهال، وما بدي أقلل احترام لذكريات أمك أبداً. هالشي بخوفني كتير. أنا بس بدي تحبوني، شو أعمل؟ حبوني مثل ما أنا بحبكن. أنا بحبك كتير. وأنا كمان. حلو الاعتراف. وأنا كمان. شكرا كتير. كل يوم نحن عم نتعرف على بعضنا أكتر، وهالشي كتير عم يسعدني. Mm-hmm.